السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ كل عام وحضرتكم بخير. معاكم النهاردة مطبخ تيتا توتي، هتعمل معاكم احلى طبق مسقعة من ايد تيتا توتي. ان بأمر الله هنسمي الله وهنعمل مع بعض احلى طبق مسقعة. يلا يا حبايبي نسمي الله، وقبل ما نبدأ ونعمل اي حاجة في المسقعة النهاردة بتاعت تيتا توتي نسمي الله ونقول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومش ننسى تيتا توتي في اللايك والشير. ويلا يا حبايب قلبي نسمي الله. انا هنا معايا البتنجان بتاعي، انا قشرته وحضرته وجهزته وحطاه عليه حبه ملح، رش عليه حبه ملح عشان ينزل الميه بتاعته ويبقى خفيف في القليه كده وما يشربش زيت كتير. ومعايا هنا الفلفل احمر واخضر، ومعايا شطه بتدي نفس جميل للمسقعه بتاعتي، تبقى جميله وبتدي نفس جميل للمسقعه بتاعتي. الشطه الخضراء والفلفل الاحمر تدي نفس جميل. ومعايا هنا البطاطس، انا قشرتها ونقعتها في ملح، واللهم صل على النبي، وعاملاها انا بحب اعملها دواير كده، مش بحب اعملها صوابع عشان تدي منظر جميل وطعم جميل في المسقعه بتاعتي. ويا حبايب قلبي هنسمي الله ونبدا مع بعض احلى مسقعه بطريقه تيتا توتي. يلا بينا حبايبي. كده نزلت بالبطاطس بتاعتي اللي انا عاملاها دواير ومعاملاها حلقات كده للتحمير، وبنزل بيها في اللهم صل على النبي في الطاسه بتاعتي وبحمرها. وبطلع البطاطس بتاعتي صفرة، مش بطلع البطاطس بتاعتي ناشفه، بطلع البطاطس بتاعتي صفرة وبخليها ايه زي ما انتم شايفين معايا. دي لون البطاطس بعد ما طلعت من الطاسه بتاعتي. وبأمر الله هنكمل مع بعض البطاطس اللي انا بحمرها للمسقعه بتاعتي، وهكمل معاكم البتنجان بأمر الله، وهنحمر الفلفل وهنحمر الشطه. ويلا بينا نعمل احلى صلصه بتاعت المسقعه بطريقه تيتا توتي. كده يا حبايبي حطينا حبه زيت صغننه، وهنزل بيها بمعلقه التوم المهروسه. انا هرسه التوم بتاعي في الهون، وهنزل بالتوم المهروسه على حبه الزيت الصغيره بتاعتي، واسمي الله هحمر التومه، اخلي التومه بتاعتي التومه الصفرة الجميله، مش التومه السمراء، التومه الصفرة. اسمي الله ونحمر التومه بتاعتنا. التومه بتاعتنا بننزل عليها بعد التحمير كده لما تبقى صفرة وجميله، بننزل عليها بالخل، وبنزل معاها بالبهارات اللي انا هعملها ان شاء الله للمسقعه بتاعتي. التومه بتاعتي ابتدت تصفر اهي وتبقى جميله، وريحتها ما شاء الله عليها جميله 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 بجد يعني صراحه. انزل عليها بكميه الخل حسب اللهم صل على النبي، حسب برضو المسقعه بتاعتي ان كانت كتير او ان كانت حبه صغيره، كل واحد حسب الشيء اللي هو بيعمله عنده. هنسمي الله وننزل بالخل بتاعنا حبه خل حلوين، علشان الخل بتاعنا بيدي ريحه جميله وبيدي طعم جميل للمسقعه بتاعتنا. وكده يا حبايبي اللهم صل على النبي، معايا شطه ومعايا كزبره ومعايا كمون ومعايا ملح، هننزل بيهم نسمي الله وننزل بيهم على التومه اللي احنا حمرناها، وهننزل على الخل بتاعنا ونسمي الله. كده يا حبايبي حطينا كل الحاجات بتاعتنا على التومه بتاعتنا كده، البهار بتاعنا والحاجه بتاعتنا. هنسيبها تاخد غلوتين كده عشان ريحه الخل وريحه التتبيله بتاعتنا تطلع، تبقى ريحتها جميله جميله جميله. ان شاء الله هتجربوها بطريقه تيتا توتي، هتعجبكم خالص خالص خالص. ومش تنسوا تيتا توتي في اللايك والشير. وهنا يا حبايبي انا فرمه طماطم بحط عليها فلفل احمر. فرمه الطماطم، بعمل الطماطم بتاعتي الطماطم الخشنه مش الطماطم الناعمه، علشان تظهر معايا في المسقعه وبتدي طعم جميل للمسقعه بتاعتي. كده يا حبايبي نزلت بالطماطم على التتبيله بتاعتي، وهنسيبها ان شاء الله. نحط عليها الملح والفلفل الشطه، حط عليها الملح وحط عليها الشطه، حط عليها الكمون وحط عليها معلقه الكزبره الناشفه. اسيبها بقى براحتها تتسبك خالص، ونزودها برده قيمه كوبايه ميه. برص المسقعه بتاعتي في الصينيه، رصه بطاطس، رصه بتنجان، رصه فلفل، وانزل عليها بالصلصه بتاعتي الجميله، وبرشها عليها كده وبدخلها تحت الشوايه، تاخد الاول غلوه على النار، وبعد كده بحطها تحت الشوايه، بتاخد نفس الشوايه وبتاخد لون جميل وبتاخد ريحه جميله وبتبقى معانا مستبكه وجميله. وبامر الله هناكل مع بعض احلى مسجعه بطريقه تيتا توتي. وان شاء الله كده مش تنسوا تيتا توتي في اللايك والشير، واللي مش اشترك في قناه تيتا توتي يشترك بامر الله علشان يوصل لكم مني كل جديد.
كده يا حبايبي حمرنا البطاطس بتاعتنا وخلصناها على خير. زي ما احنا قلنا البطاطس بتاعتنا بتطلع صفرة وجميلة علشان تاخد معانا غلوة الصلصة ونفس الصلصة الجميل. وكده حمرت معاكم البتنجان بتاعنا. وكده بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كده يا حبايبي اخر حبة في البتنجان بتاعي بحمره على خير، ونزلت بالفلفل بتاعي برضو بحمره بخليه بيطلع ملون وبيطلع شكله برضو مش الاسمر، بياخد اللون بتاعه ويدبل كده ويبقى جميل. واخلص بامر الله البتنجان بتاعي واخلص الفلفل بتاعي، وننزل مع بعض نعمل احلى طبق مسقعه من ايد تيتا توتي. وكده يا حبايبي الصلصه بتاعتي ما شاء الله دخلت في السوا بتاعها الجميل، وريحتها جميله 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 ولونها جميل بسم الله ما شاء الله عليها. كده فاضل لها حبه مش كتير، حبه صغيره تاخد كل التسبيكه بتاعتها وتاخد النفس الجميل اللي عماله تعمل بيه بالرق بالرق بتاعها الجميل دون. وبامر الله حبه كده لما تخلص كده من التسبيكه بتاعتها بنحط عليها هي كوبايه ميه وتاخد الغلوه بتاعتها، وننزل نرص البتنجان ونرص الفلفل ونرص البطاطس ونرشرش عليها الصلصه بتاعتها ونسمي الله ونديها غلوه على النار زي ما احنا اتكلمنا مع بعض، وندخلها تحت الشوايه بتاخد نفس الشوايه وبتاخد اللون الاصفر الجميل بتاع الشوايه. ومع بعضنا خطوه خطوه كده بامر الله. برضو البتنجان بتاعي والحاجه بتاعتي مش بطلعها المحروقه ولا بطلعها النيه، بطلع الحاجه بتاعتي الجميله وبصفيها وبحطها في مصر في المصفى بتاعتي تتصفى براحتها علشان تبقى فيها الزيت وتبقى هاديه وجميله معانا كده، وتبقى ايه مش فيه حرقان كده وكلام من ده. بتبقى الله الوكيل طعمها جميل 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 ونفسها بتبقى جميل. ودي طريقه تيتا توتي، ويا رب نكون كده بامر الله عملنا مع بعض احلى طبق مسقعه النهارده باذن الله. كده يا حبايبي خلصت تحمير البطاطس وتحمير البتنجان وتحمير الفلفل بتاعنا، وجبت الصينيه بتاعتي جهزتها وحطيت فيها رصه البطاطس. حطيت فيها اول حاجه فيها رصه البطاطس، وحطيت عليها البتنجان بتاعي اللي انا حمرته، وحطيت عليها الفلفل والشطه بتاعتي. واللهم صل على النبي لسه هكمل معاكم البتنجان البطاطس اللي فايضه معايا دي يعني على وش الصينيه بتاعتي. واللهم صل على النبي. جهزت برضو الصلصه بتاعتي الجميله اللي احنا اتكلمنا عليها، واديتها برضو كوبايه الميه وبتغلب كوبايه الميه بتاعتها اهي، ونفسها جميل وسمكها برضو ما شاء الله عليها سمكها برضو جميل زي ما احنا شايفين كده. بتبقى تقيله وتبقى علشان الطماطميه بتاعتنا الطماطم اللي احنا فرمينها بتبقى برضو مش ناعمه، بتدي معانا منظر وبتدي معانا طعم، وتيجي كده تاكلي من المسقعه بتاعتك تلاقيها طعمها جميل عشان الطماطميه بتاعتي والفلفلايه بتاعتي بتبقى ايه المهروسه الخشنه مش الناعمه. هنسمي الله وهننزل بالصلصه المسقعه على المسقعه ونديها غلوه على النار وندخلها الفرن. حبايبي خلصنا مع بعض رص البطاطس على الفلفل على البتنجان بتاعنا، وكده الصلصه بتاعتنا اتسبكت وجميله زي ما احنا اتكلمنا. هننزل عليها بسم الله الرحمن الرحيم، نسمي الله ونحط الصلصه بتاعتنا كلها كده نرشها على المسقعه بتاعتنا، وزي ما احنا اتكلمنا مع بعض هنديها غلوة على النار وندخلها معانا الشواية. خلاص يا حبايب قلبي كده احلى مسقعة بامر الله، واطعم مسقعة واسهل مسقعة بفضل الله سبحانه وتعالى من ايد تيتا توتي. وبامر الله هتجربوها وهتحبوها وبامر الله هتعملوها زي تيتا توتي هتعجبوا بها كتير. وفي ناس حبايبي قالوا لي يا تيتا توتي المسقعه بتاعتك تسلم ايديكي على ريحتها وعلى طعمها، وعيالي ما كانوش بياكلوها والله. احنا لما احنا عملناها بطريقه تيتا توتي لقيناها بسم الله ما شاء الله عليها جميله وريحتها جميله وحاجه يعني بامر الله كده هتعجبكم باذن الله. كده يا حبايبي بعد الصينيه بتاعتي ما خدت غلوه على على البوتاجاز دخلتها تحت الشوايه، خدت اللون الاحمرار بتاعها والاصفر بتاعها ونشفت معانا وعدت جميله وريحتها جميله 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 تحفه تحفه تحفه. يا رب تجربوها وتعجبكم ويكون عند حسن ظنكم، ويا رب كده مش تنسوني في اللايك والشير، ويلا بينا نغرف احلى مسقعه مع بعضينا. كده يا حبايبي خلصنا احلى طبق مسقعه من ايد تيتا توتي. يا رب اكون عند حسن ظنكم، يا رب اكون استفدنا مع بعض بحاجه حلوه وحاجه طعمه وجميله واكله بسيطه وجميله وحاجه يعني بامر الله هتعجبكم ان شاء الله. ومش تنسوا تيتا توتي في اللايك والشير، واللي مش عمل اشتراك يشترك في قناه تيتا توتي عشان يوصل لكم مني كل جديد. وكل عام وحضرتكم بخير.